ارجع حبس كيما راك، ما عندك وين تبوجي. اليوم يا جماعة الخير غادي نهضروا على الاستقبال التاريخي المهيب نتاع الرئيس الفرنسي ايمانويل ماكرون للمملكة المغربية الشريفة الطاهرة. هذا الاستقبال اولا عنده شحال من بعد. البعد الاول هو بمثابة الضربة القاضية للعصابة العسكرية. ثانيا، كي نبغوا نقيموا هذا الاستقبال، انا واحد من الناس نعطيه 10 على 10 في كاع النقاط وفي كاع المجالات والميادين. يعني من جهة الاستقبال 10 على 10، من جهة البروتوكول، العواد، الحرس الملكي، الهيبة، الشعب منظم، الحية نقية، يعني صنعتهم المغاربة، هادو صوالحهم. حنايا الجزائر نبغوا نقلدوهم وما نعرفوا لهاش ونحشموا رواحنا. جاي انت يا ايمانويل ماكرون الجزائر قاد به تبون متقاودين باليد، تحسب انت يا تلاميذ نتاع l'école. دينه لديسكو مغرب كاسات حسني او دا وقته. كي قال لها المصري احنا في ايه ولا في ايه، كي قال لها المصري. ولكن شوف المغاربه صاحبي، شوف الدبلوماسية المغربية وعلى رأسهم الأستاذ المحترم الناصر بوريطة، الدق والخدمة والسكات. نستلزم من هذه الزيارة التاريخية أنه بعد 50 سنة من الصمت، وأخيرا فرنسا تعترف بمغربية الصحراء، بالرغم من أن دول عظمى على فرنسا كما أمريكان وبريطانيا وألمانيا اعترفوا بمغربية الصحراء، ولكن المملكة المغربية كانوا باغينها تجي من عند فرنسا، خاطرش يعرفوا باللي فرنسا هي ماما نتاعنا حنايا الجزائريين. كانوا باغينها تجي من عند فرنسا باش ça y est الفيلم يكمل، الكتبة تطلع، البطل يدي حقه، ال sujet وال dossier الملف نتاع الصحراء ينطوى ويدخل في les archives وما نزيدوش نهضروا عليه. اما البعد نتاع الجزائري، انا كجزائري انا راني فرحان على جهتين. راني فرحان بخوتنا المغاربه اللي ايمانويل ماكرون اعترف لهم بمغربيه الصحراء، وراني فرحان ونستشفى في العصابه العسكريه التبونيه الشنقريحيه، راهم شارين كلينكس المشاوير وراهم غير بكا ودموع وخناين. صحافه الزيقو راهم يتباكوا في البلاطوهات، الاصابع الزرقاء هبلوا، صرا لهم كي ديك اللفعه اللي ودرت سمها، راهم يدخلوا في les lives تاع المغاربه، هذا يعاير، هذا يشكلط في الهضره، هذا يخربق. ça y est عرفوا باللي كل شيء راح. يعني يا جماعة الخير نقولها لكم من هذا المنبر وسجل عندك في الدستور، بعد 50 سنة من زرع الفتنة، بعد 50 سنة تاع زرع الكراهية في النفوس الجزائريين تجاه خوتهم المغاربة، بعد 50 سنة من تبذير الأموال، الملايير ملايير الدولارات نتاع الشعب الجزائري على بن بطوش والصنادل نتاوعه وميليشيات البوليزاريو، 50 سنة تاع عناء راح في شربة مية وفي كيل الزيت. خطاب تاع 2 دقائق تاع ايمانويل ماكرون، 50 سنة تاع sacrifice اللي دارته العصابة العسكرية من وقت بوخروبة، الشيطان بوخروبة الملعون، إلى يومنا هذا، كل راح. ça y est كل شي راح. هيا ها تبون، ها وراك عند من راح تبون؟ راح عند السيسي. تولاو ولينا أضحوكة، العالم كاع راه يستشفى فينا وراه يضحك علينا. دار تغريدة dernièrement هذا رئيس الوزراء نتاع إسرائيل، قال له باللي راه عند واحد اللي هو راه حاضرنا الحدود نتاوعنا. شي التخربيق هذا؟ وراك شنقريحة باش تقطعوا الحدود مع العلاقات مع فرنسا؟ وراكم باش تقطعوا السفارة وتقطعوا القنصليات؟ ها ولا ماما فرنسا نساكم كاع ساكنين في فرنسا، ايه ولادكم كاع يقروا في فرنسا، ايه ها شنقريحة مرتك ولادك كاع ساكنين في فرنسا، ما تقدرش تقطع العلاقات. ها. محقورتي يا جارتي، تسمى سجين غير في المملكة المغربية. يا خوتي العزاز، نقولها من هذا المنبر، تبارك الله عليكم خوتي المغاربة وتستاهلوا كل خير، وانتم درتوا النية ومول النية يربح، وحنايا درنا الحيلة، alors كل حيلة يخسر وينفضح. خسرنا كل شيء ورانا خاسرين كل شيء، اما المغاربة ربحوا وبصحتهم وتستاهلوا كل خير، والله يجعل الرسالة تكون وصلت والفاهم يفهم، والسلام عليكم.